أعلن الجيش الإسرائيلي قبل قليل اعتراض صاروخ باليستي أطلق من اليمن باتجاه إسرائيل. وأفادت القناة الثانية عشر الإسرائيلية باعتراض الصاروخ باستخدام منظومة حيتس 3، فيما قالت الشرطة الإسرائيلية إنها تجري عمليات مسح في تل أبيب والقدس تحسبا لسقوط شظايا صواريخ. إذن ونتابع هذه الصور التي وردتنا قبل قليل من تل أبيب، والتي تظهر على ما يبدو بأنه اعتراض للصاروخ البالستي الذي أطلق من اليمن، والتي أفادت القناة الثانية عشر الإسرائيلية أيضا بتعليق حركة إقلاع وهبوط الطائرات في مطار بن غوريون بعد تفعيل صفارات الإنذار. وكان الجيش الإسرائيلي أعلن اعتراض صاروخ باليستي أطلق من اليمن باتجاه إسرائيل. وأفادت القناة الثانية عشر الإسرائيلية باعتراض الصاروخ باستخدام منظومة حيتس 3، فيما قالت الشرطة الإسرائيلية إنها تجري عمليات مسح في تل أبيب والقدس تحسبا لسقوط شظايا صواريخ. التلفزيون العربي.